تسعينات اف ام. رجعنا لكم بعد الفاصل أعزائي المشاهدين والمتابعين لبرنامج عالم الرياضة العربية في كل مكان. طبتم وطابت أوقاتكم بكل خير. برنامج عالم الرياضة العربية الذي يهتم بقطاعات البراعم والناشئين في مصر وفي الوطن العربي. بنجدد التحية بالمستشار عيد البحيري. مستشار وسهلا بحضرتك. أهلا بيك. معانا في مداخلة هاتفية الرئيس الشرفي لبطولة مواهب العرب الكابتن هلال الزهراني. كابتن هلال الزهراني أهلا وسهلا بحضرتك. يا أهلا وسهلا حبيبي. معاك برنامج عالم الرياضة العربية. الله يحييكم تشرفنا. اهلا وسهلا بيك يا فندم. كلمنا عن بطولة مواهب العرب واتخاذها مصر مقرا للبطولة. أول حاجة حقيقة مصر دائما سباقة يعني في كل الأمور الرياضية بكل أمانة. أشكرك. ومصر يعني زي ما تقول أم الدنيا، فهي تستضيف عندها استطاعت تستضيف أكثر من البطولة العربية بكل أمانة. يعني كل شيء مجهز بالأمانة يعني. كابتن هلال الزهراني رئيس أكاديمية هلال الزهراني، صائد البطولات، مشارك في بطولة مواهب العرب السنة دي، مشارك فيها؟ بإذن الله احنا مشاركين دائما وأبدا بإذن الله تعالى. طيب حضرتك ملقب بصائد البطولات، شايف ان البطولة دي صعبة وعلى هلال الزهراني وأكاديميته، ولا إن شاء الله هتكونوا على منصات التتويج؟ والله شوف حبيبي، طبعا فيها أكاديميات وأندية مشاركة قوية بكل أمانة، فإحنا جاهزين لها ولا في شيء صعب علينا. إحنا متعودين على هذه بكل أمانة على البطولات. يعني ده المستشار عيد البحيري كان عايز يوجه لك كلمة. الكبير كبير يا كابتن هلال. الكبير كبير. كابتن عيد ازيك الاول يا حبيبي؟ ولسه كنا بنتكلم انا والاستاذ مجدي في انه ازاي حبك لمصر وحبك للرياضه وشغفك انك ازاي تطلع مواهب من كل اتجاه في الوطن العربي كان اساس التفكير في البطوله، وانه ازاي تعبنا مع بعض في ال6 شهور اللي فاتوا في التنسيق والدخول للمحافظات المختلفه ومخاطبة الجميع عشان نقدر ناخد حاجة كويسة. وانا يمكن كنت بقول له انا مش هشكره لانه هو ده عمله اللي هو متعود عليه واللي هو دايما جدير بيه يعني. وانا فخور بصداقتك قبل البطولة والله حبيبي يا كابتن عيد. والله يعني نتمنى يعني بكل أمانة تكون البطولة الأولى في العرب، وأنا متفائل جدا. يعني حقيقة مصر مليئة بالنجوم، جميع الدول العربية يعني بالذات مصر مليئة والله العظيم. سيادة المستشار كان بيقول عليك يا كابتن هلال انك انت محب جدا للرياضة ومحب بالتحديد لمصر. كلمنا عن ارتباطك بالكرة المصرية. والله شوف حبيبي، طبعا انا من زمان عاشق كرة القدم. انا مؤسس الأكاديمية في السعودية عندنا من 2009، واتجهت للقاهرة لأن فيها بكل أمانة فيها نجوم، فيها براعم، فيها ناشئين، يعني تعشق كرة القدم بكل أمانة، وفيها حماس وجماهيرية، يعني شيء فظيع بكل أمانة. وإن شاء الله مستمرين بإذن الله ان شاء الله حتى نحقق هدفنا ان شاء الله. سؤال أخير يا كابتن هلال، تتوقع أو تتمنى مين يكون في مواجهة الهلال الزهراني إذا وصلت إن شاء الله للنهائي؟ والله بكل أمانة أتمنى فريق تايلاند بكل أمانة. ربنا ما يحرمني منك يا صديقي، والله ربنا ما يحرمني منك. يعني انت عايزني برضه عشان تغلبني في النهائي؟ طب ده كلام. شرف ليا، شرف ليا. احنا ان شاء الله باذن الله اول فريق راح يوصل فريق هلال الزهراني، وانا اتحدى الجميع وتحديتهم قبل كذا. لا وهو انا عايز اقول حاجه، يعني كابتن هلال لما اختار فريق ينافسه في النهائي اختار فريق هو مختاره برضه، فبالتالي يقول لك ايه، هما الاثنين تبعي. ما قالكش الزمالك ولا قال لك المقصه ولا قال لك كازما ولا قال لك اي حد، لا هو احنا الاثنين عشان برضه الموضوع ما يروحش بعيد. نفس المدرسه ونفس الفكر ونفس الاداره. كابتن هلال الزهراني، كلمه اخيره حضرتك توجهها لمين وتقول له ايه؟
والله شوف، ان شاء الله ان البطوله تكون ناجحه، وان شاء الله يكون بطلها هلال الزهراني كالعاده. مفيش فايده. مفيش فايده فيك ابدا يا كابتن. عاشق للفوز، مفيش عاشق للفوز. واللقب بسائد البطولات طبعا مش من فراغ. كابتن هلال الزهراني الرئيس الشرفي لبطوله مواهب العرب، بنشكرك شكرا جزيلا. لا هتوصل امتى يا كابتن هلال؟ لا استنى، شكرا. هتوصل امتى مصر يا كابتن هلال؟ انت دلوقتي الناس بكره بتلاعب الزمالك الساعه 1 الظهر وبيلعبوا الاهلي الساعه 3 ونص يا كابتن هلال. هتسيبني في المدعكه دي لوحدي ليه؟ الله يوفقهم ان شاء الله وفيك الخير والبركه. في انتظارك كابتن حبيبي. هلال كان في زياره سريعه لمده 48 ساعه لمشاهده اولاده وهم بيلعبوا الاهلي. كابتن هلال الماف معاك، كلمنا عن الزياره السريعه دي. الزياره اللي فين؟ لما الزياره الاخيره لما كنت بتشوف ولادك هم بيلعبوا الاهلي داخل جدران النادي الاهلي. والله حقيقه في نجوم عندنا بكل امانه، يعني مؤهلين ان شاء الله، وهم يعني من افضل الفرق المشاركه في بطوله الاهلي. موفقين يا رب ان شاء الله. الله يوفقك حبيبي. شكرا يا حبيبي، وفي انتظارك في القاهره باذن الله باذن الله باذن الله. اتفضل يا فندم. شكرا كابتن هلال الزهراني الرئيس الشرفي لبطولة مواهب العرب. طبعا أعزائي المشاهدين نطلع لفاصل تاني ونستقبل بعدها الكابتن تامر عبد الرحمن السلمي مدير البطولة بالسعودية. فاصل قصير ونرجع تاني.